قبل أن نبدأ في إجراءات الطلاق أدعوكما إلى التريث، لأن أبغض الحلال عند الله الطلاق. يا مولانا الهانم واخدة قرار بالطلاق، فأي حاجة أنت هتقولها بعد كده تحصيل حاصل، ملهاش أي لازمة. يا ابنتي، أتقولي لي ما السبب؟ لعل الله يجعلني سببا في الصلح. اتفضلي يا هانم، قولي له عايزة تطلقي ليه؟ يا مولانا الهانم عايزة تطلق عشان أنا نسيت أقول اسمها في السبيتش بتاع جائزة الأوسكار. فندم، السبيتش، الكلمة اللي بنقولها لما بنستلم جائزة الأوسكار. ابنتي، أتعطيه فرصة ثانية في الجائزة القادمة؟ وهو هيشوفها تاني؟ ده أصلا أخدها بالبوليتيكال كوريكتنس. ما اسمحلكيش. لا، هذا صعب. اسحبيها. أنا اللي يبيعني أبيعه. استغفر الله العظيم يا رب. يا مولانا أنا لما كتبت الكلمة كان حاطط اسمها أول واحدة، وكنت بحب فيها على الملأ، بس اللي حصل أنا نسيت، هعمل إيه؟ وأنا استفدت إيه بقى؟ كات. هايل هايل. هنعدل حاجة في الديكور ونرجع تاني. لن تجد سينمائياً في العالم إلا وراوده حلم الفوز بجائزة الأوسكار. البعض يبالغ في أحلامه فيكتب خطاب الفوز بها بينه وبين نفسه، والبعض الآخر يكتفي بمتابعة حفل توزيع الجوائز كل عام ليقول لنفسه: يا ليتني كنت معهم. أصبح حفل توزيع الأوسكار الحدث الأضخم في عالم السينما، ينتظره كل عشاقها ليفرحوا للأفلام التي أحبوها ويستنكروا تجاهل أفلامهم المفضلة. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن تاريخ جائزة الأوسكار. حين ولدت جوائز الأوسكار في نهاية عشرينيات القرن الماضي لم تكن تحظى بكل هذه الجاذبية والشهرة. كان الهدف من إنشاء أكاديمية فنون وعلوم الصور المتحركة، أي الجهة المانحة لها، أقل شعارية من مسألة تكريم السينمائيين والاهتمام بشؤونهم. My privilege this time in the absence of Mr. William DeMille to present to you Mr. Louis B. Mayer. Mr. Mayer is the gentleman who originally conceived the idea of the Academy of Motion Picture Arts and Sciences. بدأ كل شيء حين رغب لوي بي ماير، أحد مؤسسي أضخم استديوهات هوليوود، ببناء منزل فخم على شاطئ مدينة سانتا مونيكا، فاستعان بعمال الاستوديو، لكنه فوجئ بزيادة غير متوقعة في تكاليف البناء استناداً لاتفاقيات العمل الخاصة بنقابة العمال المنشأة حديثاً. تحايل ماير على الاتفاقيات ودفع ما يناسبه من تكلفة، لكنه شعر بالقلق من احتمالية تأسيس نقابات مماثلة للكتاب والمخرجين والممثلين، ولذلك قرر إنشاء مؤسسة توحد كل هذه الجهات وتشتت أفرادها عن تأسيس نقابات تطالب بمزايا وأجور عادلة. من هنا ولدت الأكاديمية بعد اجتماع في أول يناير عام 1927 حضره 36 من أبرز العاملين في هوليوود، وأصبح النجم دوغلاس فيربانكس أول رئيس لها، وانضم إليها الكثير من الراغبين بأن يكونوا أعضاء في مؤسسة تجمع نخبة السينمائيين. بعدها ظهرت فكرة تنظيم الأكاديمية لاحتفال سنوي يقدم جوائز لأبرز صناع السينما، أطلق عليها جوائز ميرت، وعقد أول حفل لتسليمها في 16 من مايو عام 1929 لتكريم الأعمال المنجزة في العامين السابقين. حضره 270 شخصاً، وقدم فيه 15 تمثالاً ذهبياً. نال فيه وينغز جائزة أفضل فيلم في حفل عادي لم يستغرق أكثر من 15 دقيقة، ولم تسده حالة من الترقب لأسماء الفائزين، لأنه كان قد أعلن عنها في الصحف قبل الحفل ب3 أشهر. كما وفازت جانيت جاينر بجائزة أفضل ممثلة عن أدائها في 3 أفلام. المفاجئ أن غالبية الأصوات لجائزة أفضل ممثل ذهبت إلى كلب اسمه رينتنتن.
كان قد شارك في أعمال ناجحة عام 1927، لكن مسؤولي الأكاديمية رفضوا تكريمه كي لا يتم النظر لما يقومون به بسخرية، فذهبت الجائزة للممثل الألماني إيميل جينينغز. لاحقاً أصبح جينينغز من أكثر الموالين للنازية، وحين هزم هتلر قيل أنه ذهب إلى قوات الحلفاء متشبثاً بالتمثال الذهبي قائلاً: لا تطلقوا علي الرصاص فقد فزت بجائزة أوسكار. وكان اسم الجائزة قد تغير من ميريت إلى أوسكار بشكل رسمي عام 1939. هناك روايتان لتفسير التغيير. الأولى تعتمدها الأكاديمية، تقول أن تسمية أوسكار ترجع إلى أول مرة شاهدت فيها عضو الأكاديمية مارغريت هاريك تمثال الجائزة، وقالت إنه يذكرها بابن عمها أوسكار. ورواية أخرى تقول إن الممثلة بيتي ديفيس وجدت تشابها بينه وبين زوجها السابق هارمون أوسكار نيلسون. خلال الحرب العالمية الثانية ورغبة بالتوفير لم يصنع التمثال من البرونز الخالص المطلي بالذهب، بل من الجص الذي تم تغليفه بطلاء برونزي. ومع انتهاء الحرب طلبت الأكاديمية ممن تسلموا هذه التماثيل إعادتها لتعطيهم أخرى برونزية مطلية بالذهب. كانت الأكاديمية تعطي وسائل الإعلام أسماء الفائزين قبل الحفل، شريطة التعهد بعدم نشرها قبل اليوم الموعود، لكن إحدى الصحف خالفت الاتفاق، مما جعل الأكاديمية تتبنى عام 1941 فكرة وضع الأسماء في أظرف مغلقة ليعلن عنها في يوم الاحتفال. The special envelope, Mr. Miller. The winner, Mr. Bob Hope. كانت التماثيل تمنح للفائزين دون نقش أسمائهم عليها، ليسلموها إلى الأكاديمية بعد الحفل لزخرفة الأسماء، وذلك منعاً لتسريب نتائج للصحافة. لكن ذلك تغير بعد عام 2010. كان حفل الأوسكار يعقد في فندق في هوليوود، لكن مع ازدياد شهرته أصبح يقام في مسرح دولبي العظيم. And the Oscar goes to Halle Berry. قبل عام 1953 كان الحفل يذاع على الراديو فقط، ولم يكن يفرض على الفائزين مدة محددة لإنهاء خطاباتهم. فالممثلة جري غارسون عام 1942 استمرت كلمتها ل5 دقائق. وبدءاً من عام 2010 وضعت الأكاديمية حداً للخطابات لا يتجاوز 45 ثانية. Look, Sylvia, instead of Friday, could we make it Thursday night? Thursday? Well, that's the Untouchables with Bob Stack. Bob who? Well, all right, so we'll watch it at the apartment. Big deal. تقريباً لم يكن هناك معترضون حين أعلن عن فوز The Apartment للمخرج بيلي وايلدر، والذي أنتج عام 1960 بجائزة أفضل فيلم. كان اختياراً موفقاً للغاية، وانحيازاً لنوع جديد ومختلف من الأفلام التي يمكن أن تضحكك وتبكيك في نفس الوقت. Oh, come on, Donnie. They were threatening castration. Are we going to split hairs here? No. Am I wrong? Well, Man, they were nihilists, man. Huh? They kept saying they believed in nothing. في المقابل هناك أفلام كثيرة تجاهلتها الأكاديمية، خصوصاً في فئة الكوميديا، واعتبر محبو السينما تجاهلها سقطة لا تغتفر، مثل ما حدث لفيلم The Big Lebowski للأخوين جويل وإيثان كوين المنتج عام 1998. As you can see, the various commendations, awards, Jeffrey citations, honorary degrees, etc. Very impressive. Oh, please feel free to inspect them. Oh, no, I'm not really... Oh, please, please. That is the key to the city of Pasadena, which Mr. Lebowski received 2 years ago.
تجاهلته الأكاديمية ولم ترشحه لجائزة أفضل فيلم التي حصل عليها في النهاية شكسبير إن لاف، وهو فوز رآه كثر غير مستحق لفيلم كوميديا رومانسية خفيف نسيه الكثيرون مع مرور الزمن، في حين ازداد نجاح وشعبية فيلم الأخوين كوين وأصبحت غالبية عباراته متداولة بين عشاق السينما. فسر البعض تجاهل الأكاديمية لأفلام كهذه بأن مزاج أعضائها يميل إلى المضمون أكثر من الأسلوب، ولذلك يفضلون الأفلام الرومانسية المتفائلة ذات الاهتمام الإنساني على الأفلام السوداوية أو العدمية أو العنيفة جسدياً ونفسياً، ولذلك تسقط من دائرة اهتمامهم أفلام كثيرة ينصفها الجمهور وتزداد أهميتها مع الزمن. في المقابل هناك أعمال فازت بأوسكار أفضل فيلم لكن أهميتها تضاءلت، واعتبر نقاد ومحبون للسينما بأن فوزها لم يكن مستحقاً، مثل فيلم كراش للمخرج بول هيكس عام 2004 والذي خسر أمامه فيلم بروكباك ماونتن للمخرج أنغ لي. انحازت الأكاديمية مثل الجمهور لفيلم كراش، وهو قرار يشكك فيه النقاد، لكن كل أفلام الأوسكار تبقى قابلة لإعادة النظر، فيراها البعض مبالغاً في تقييمها وينظر إليها آخرون بأنها نالت ما تستحقه، ليبقى الزمن أكبر اختبار أمام أي عمل فني بغض النظر عن الجوائز. عام 1929 منحت الجوائز ل12 فئة، وفي 2001 استقرت الأكاديمية على 24 فئة. جائزة أفضل مونتاج أضيفت عام 1934، وجائزة أفضل ممثل وممثلة في دور مساعد ألحقت عام 1936، أما جائزة أفضل فيلم وثائقي فكانت في عام 1943. جائزة أفضل تصوير قسمت عام 1968 بين فئتي أفلام الأبيض والأسود والملونة قبل أن يتم دمجها سوياً. جائزة أفضل مونتاج صوتي أضيفت عام 1963. جائزة أفضل مزج صوتي بدأت عام 1930، أما جائزة أفضل مؤثرات بصرية فكانت عام 1939. جائزة أفضل مكياج أضيفت عام 1981، وأفضل نص سينمائي أصلي عام 1940. أما أفضل فيلم ناطق بلغة أجنبية فوضعت جائزته عام 1947. في السابق كانت الجوائز تمنح بعد نطق جملة الفائز هو أو هي، لكنها غيرت لاحقاً إلى جائزة الأوسكار تذهب إلى، كمراعاة للصوابية السياسية. أعضاء الأكاديمية المشاركون في منح الأصوات زاد عددهم لأكثر من 7000 عضو، ورضخت الأكاديمية للمطالبات بالتنوع داخلها. I think we should say that those nominated for the best performance by an actor are Marlon Brando in The Godfather. مع تزايد شهرة الجوائز وعدد متابعيها، أصبح حفل الأوسكار منبراً لإطلاق مواقف سياسية، مثل ما حدث حين لم يأتي النجم مارلون براندو لاستلام جائزته عن فيلم The Godfather، وأناب واحدة من السكان الأصليين كاحتجاج على تهميش ما تعرضوا له من إبادة عرقية. That he very regretfully cannot accept this very generous award. And the reasons for this being
are the treatment of American Indians today by the film industry. هناك من قاطعوا حفل الأوسكار لأسباب فنية مثل المخرج وودي آلن، حيث أعلن رفضه لمفهوم الجوائز واعتبره سخيفاً، حتى حين فاز ب3 جوائز أوسكار عن فيلم أني هال عام 1978 لم يحضر الحفل. The winner is Woody Allen for Annie Hall. The Academy congratulates Woody Allen and accepts this award on his behalf. في الأعوام الأخيرة أثارت جوائز الأوسكار الجدل بعد أن حرم الممثلون ذو البشرة السمراء من الترشح في إحدى السنين، لتحاول الأكاديمية تعويض ذلك في السنوات اللاحقة بشكل أثار بعض الرفض لتغليبهم أي شيء على المعايير الفنية. لكن جوائز الأوسكار برغم كل ذلك الجدل لم تفقد بريقها وقدرتها على خطف أنظار صناع السينما وعشاقها حول العالم كل عام. عبود، ما تقوليش قاعد تكتب في استقالتك من المحل. بحاول اكتب كلمة عن الافلام العربي والاوسكار، توضح ليه الافلام العربي اللي وصلت الاوسكار قليلة جدا، من غير ما تتبنى نظرية المؤامرة او ان الاوسكار مش مهتمة بالافلام العربي. وفي نفس الوقت الكلمة دي لازم توضح ان انا سبب في ده، عشان مش عايزين نوصل افلامنا للعالم. انت حددت شنو تحب تقول؟ ايوه حددت، بس ازاي اقول الكلام ده كله باختصار؟ خصوصا ان الافلام العربي اللي وصلت لاوسكار افضل فيلم ناطق بلغة اجنبية تتعدى على صوابع الايدين، الكلام عنها يكون اكتر منها. ازاي؟ تقصد سويب عليد. عندك فيلم داست اوف لايف للمخرج الجزائري رشيد بوشيرب، كان ترشح سنة 95، ورشيد زاد عنده فيلم آخر اسمه أوت ذا لو، كان ترشح سنة 2010، وعندك فيلم باراديس ناو للمخرج الفلسطيني هاني أبو أسعد ترشح سنة 2005، وهاني زاد عنده فيلم آخر اسمه عمر ترشح سنة 2013. لا، والفيلم الجزائري زد من إنتاج سنة 69 للمخرج اليوناني كوستا جافرس. ليه؟ لو تحسب جنسية الفيلم على جهة الإنتاج، عندك الفيلم الموسيقي لوبال كان ترشح سنة 83 وانسحب لصالح فيلم فاني أند ألكسندر البرغمان. الفيلم كان من إنتاج جزائري فرنسي مشترك، نفس اللي صار مع بوشيرب. قل لك حاجة، خلينا نحسبوها بجنسية المخرج. هي الأكاديمية الحقيقية تحسبيها كإنتاج. طيب كيفاش نتعاملوا مع فيلم ذا سكوير للمخرجة المصرية الأمريكية جيهان نجيم، واللي يتحدث على ثورة يناير المصرية وترشح كأفضل فيلم وثائقي؟ زي فيلم ذيب للمخرج الأردني ناجي أبو نوار، ولا فيلم ذا إنسلت للمخرج اللبناني زياد دويري، ولا فيلم كفرناحوم للمخرجة اللبنانية نادين لبكي. وكل الأفلام دي ترشحت في السنين اللي فاتت للأوسكار وزادت من الاهتمام بالأفلام العربي. أنا بصراحة مش عارف يعني كيف ما فازوا بجائزة الأوسكار. مش كفاية يا عم ماضي، مش كفاية ترشح أفلامك وبس، لازم تتعب عليها وتعرضها في السينما في أمريكا وتدفع لها وتسوق لها عشان ما تتظلمش زي ما اتظلمت أفلام كتيرة حلوة. بس أنت ما بتعملش كده، ما بتعملش كده، وبتسأل ليه ما فيش حد بيسأل في أفلامك، وهي دي المشكلة. كلام مهم لازم تقولوا باش نفكروا فيه. وهي المشكلة إن أنا مش عارف أصيغه في وقت أقصر من اللي إحنا بنعمله ده، بس هجرب تاني عن إذنكم. بعد كل هذه السنين على انطلاق جوائز الأوسكار، أصبح لدينا تاريخ للجوائز وتاريخ لحفلات توزيع الجوائز، وما يتخللها من مواقف طريفة أو عصيبة أو معيبة أو مشرفة، مثل موقفي مارلون براندو ومايكل مور اللذين تحدثنا عنهما سابقاً. Where we have a man sending us to war. We are against this war, Mr. Bush. Shame on you, Mr. Bush. Shame on you. And any time you've got the Pope and the Dixie Chicks against you, your time is up. Thank you very much. لدينا موقف آخر يسجل كلحظة عار على الأكاديمية وأمريكا كلها.
حدثت عند فوز هاتي ماكدانيال كأول ممثلة من أصول إفريقية بجائزة أوسكار عن دورها في Gone with the Wind. لحظة تاريخية أفسدتها العنصرية التي دفعت الأكاديمية لمنع هاتي من الجلوس على نفس الطاولة مع طاقم عمل فيلمها الفائز، وأجلسوها على طاولة في نهاية القاعة. I sincerely hope I shall always be a credit to my race and to the motion picture industry. لحظة تاريخية أخرى عند الاحتفاء المتأخر للأوسكار بعملاق السينما تشارلي تشابلن ومنحه جائزة عن مجمل أعماله عام 1972. بمجرد ظهوره على المسرح استقبله الحضور بتصفيق حار استمر لمدة 12 دقيقة، وذلك ليس فقط تقديرا لفنه بل اعترافا بما تعرض له من ظلم خلال فترة المكارثية، مما أجبره على الرحيل من أمريكا كي لا يسجن. وكذلك لحظة إعلان النجم وارن بيتي عن فوز فيلم لا لا لاند بجائزة أفضل فيلم، ليتضح أن هناك خطأ وقع بعد استبدال الظرف، وأن فيلم مون لايت هو الفائز بالجائزة. We lost, by the way, but you know. Guys, I'm sorry. No, there's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture. Moonlight won. Come on, this is not a joke. This is not a joke. I'm afraid they read the wrong thing. This is not a joke. Moonlight has won Best Picture. Moonlight. وبالطبع هناك اللحظة الأكثر شعبية في تاريخ الأوسكار حين أخذت مقدمة حفل عام 2014 ألين ديجينيرس أشهر سيلفي في تاريخ السينما الذي ضم كبار نجوم هوليوود، وهو سيلفي يتمنى الكثيرون لو كانوا جزءاً منه. الحمد لله، لكن أريد أن أنبهكم أنها الزيجة الثالثة، والثالثة ثابتة بإذن الله إن شاء الله يا مولانا. وعليه فإني أحذركم من الخلافات في المستقبل كي لا تندموا. أنا عن نفسي اتعلمت من غلطتي تماما، وعمري ما هنسى أقول اسمها سواء في أوسكار أو غير أوسكار. مبسوطة كده؟ مبسوطة. طيب يا ابنتي، هل لديك أي شروط قبل أن ننجز الإجراءات؟ هو الشرط الوحيد اللي اتفقنا عليه مولانا. جميل، إذن على بركة الله. في حالة فوز الزوج بأي جوائز دولية أو إقليمية أو محلية في المستقبل أن تكون كلمة قبول الجائزة مكتوبة منعا لأي أخطاء. ما فيش مشكلة. وأن يقوم بحفر اسم الزوجة على جائزة الأوسكار إلى جوار اسمه. ماشي. لحسن حظ صناع السينما وعشاقها أن هناك محافل مهمة تحتفي بالتجارب السينمائية المختلفة، لكن ومع ذلك يبقى الأوسكار عيداً يجمع بين مبدعي الأفلام ومحبيها على اختلاف أذواقهم. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.